بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله. دائما نبدأ الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا محمد عليه الصلاة والسلام. تحياتي لجميع الإخوان متتبعي صفحة تعاوني الطائر الأصيل على منصة الفيسبوك، وعلى منصة التيك توك، وعلى منصة انستغرام، وعلى قناة اليوتيوب. تحياتي لكم جميعا الإخوان، ومرحبا بكم إن شاء الله في هذا الفيديو الجديد إن شاء الله اللي غادي نشاركوا معكم طريقة كيفاش كنهبطوا البيض من اليوم الاول. كنملي كنحطوا البيض من اليوم الاول في الفقاصه حتى ل 18 يوم، كنحسبوه من نهار واحد اللي حطينا، بحال حطينا اليوم البيض في الفقاصه كنحسبوه من اليوم حتى ل 18 يوم. عاد كنهبطوه للشباكي كما كتلاحظوا. عندنا الشباكي هنايا، هذا هما الشباكي ديال التفقيس. اللهم بارك ما شاء الله. بسم الله توكلنا على الله. كنحلوا الفقاصه ديالنا بسم الله. كما كتشوفوا البيض راه كانت كيتقلب. دابا غادي نقادو الشاريون ديالنا، نقادو الشاريون ان شاء الله. عندنا الشاريون ديالنا بسم الله. غنبداو ان شاء الله. بسم الله توكلنا على الله. بسم الله بسم الله اللهم بارك. بسم الله. كنهبطوا بحال هكا البيض بشويه، وكنحاولوا تتكون البلاصه فين كاينين الفقاصات ديالنا خاصها تكون شويه دافيه باش البيض ديالنا ما يضربوش البرد وتنشف ليه القشره. بسم الله. كما كتلاحظوا الاخوان، نحاولوا الشبكه ديالنا ما نقويوش فيها البيض، نخليو البيض منفس، يعني نخليو واحد المسافه، نخليو البيض كيفاش يتحرك. حيت الا زمتنا البيض قوينا البيض في الشباكي، راه الفلوس ملي كيبدا يفقس، ملي قوينا البيض في الشباكي راه الفلوس ملي كيبدا يفقس يعني ملي كيبدا يفقس وتتكون البيض مداحس، يعني راه ملي كيبدا يدفع برجليه باش يخرج من البيضه، يعني ما تيحاول كيبقى حاصل تما وكيموت. راه خاص ديما الشباكي يكونوا منفسين، البيض يكون منفس في الشباكي. كما كتلاحظوا حنا ما قويناش في البيض، غنديروا شبكه اخرى. وقف الفيديو وقف. بعد ما هبطنا البلاطو الاول غنهبطو البلاطو ديالنا الثاني بنفس الطريقه.
راه الاخوان راه كنحسبوا من النهار الاول. في النهار الاول اللي حطينا البيض كنحسبوا حتى 18 يوم. نهار 18 يوم كنهبطوا البيض ديالنا للشباك. ديما البيض يبقى منفس. كما كتشوفوا البيض راه كيتحرك في الشبكه مزيان، ما خصوش يكون مزيق. الخوت بعد ما حطينا البيض ديالنا في الشباكي انتهينا من العمليه ديال تنزيل البيض في الشباكي. غادي نمشيو دابا غنخرجوا الشاريون ديالنا، نحيدوا الشاريون غنحيدوه. دابا هذا الخدمه ديالو سالات. هذا الخدمه ديالو كيديرها 18 يوم. عندنا هاد سميتها كندخلوها بحال هكا، ندخلوها الفقاصه صافي، وكندخلوا البيض ديالنا. كندخلوا البيض دخلنا كما كتلاحظوا خوت. دخلنا البيض، غادي نسدوا الفقاصه ديالنا، كنسدوا الفقاصه. دابا غنجيو للريكلاج. 18 يوم الاولى كنخدموا في الرطوبه كنخدم ب50، وفي الحراره كنخدم ب 37.7. دابا 3 ايام عندنا، 3 ايام الاخرى، 3 ايام الاخرى غادي نخدم بالحراره ان شاء الله. كندير كما تلاحظوا كندير السات كنطلع كتكون الحراره في 37.7. كنهبطها انا كنفقس في 37.4 37.5 كما كتلاحظوا. درت 37.5. غنجي الرطوبه كل واحد باش يخدم. كاين اللي كيخدم كاين اللي كيخدم ب 75، كاين اللي كيخدم ب 70، كاين اللي كيخدم ب 65. هادي راه كلهم مزيانين. يعني الرطوبه ما خاصهاش تفوت 75، حيت الرطوبه الاقل نديروها حنا في 70. نديروها في 70 غنديروها في 70 وغنكليكيو ان شاء الله وغتسجل عندنا. المهم ملي الرطوبه كنديروها في 70. علاش كنديروها في 70 ولا 65؟ راه الفلوس الاخوه ملي كيبدا يفقس هو كيطلع الرطوبه لراسو. يعني ملي كيبدا يفقس الفلوس كيطلع الرطوبه لراسو، يعني الفقاصه كتطلع لنا فيها الرطوبه بزاف. ملي سميتو كنحلوا التقابي ديال التهويه من اللور، وان شاء الله 3 ايام ان شاء الله غنخرج الفلوس نهار 22 يوم. غتتابعوا معنا ان شاء الله الفيديو ديال كيفاش الطريقه باش غنخرجوا الفلوس، والطريقه ان شاء الله اللي غادي نوجدوا فيها الحضانه مضبوطه بالحراره ديالها، بالتهويه، بالفرشه، بكلشي. وتحياتي لكم جميعا الاخوان، وان شاء الله تسناونا ان شاء الله في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.